الآن وصلنا يا جماعة إلى كالكان بالتركية وبالعربية المدينة المفقودة. المدينة المفقودة. مكان جميل جدا يا جماعة. وصلنا على ممر كالكان المائي في فتحية، ثاني أكبر ممر مائي في أوروبا، وأطول وأعمق ممر في تركيا، حيث يبلغ طول هذا الأخدود إلى 20 كيلومتر، والذي يقع بين شقوق الجبال التي تشكل جدرانا ترتفع 4 كيلومترات. وحاليا الآن يا جماعة وصلنا لمكان لطيف جدا، هو عبارة عن اسطبل خيول صغير. صاحب الاسطبل بيقول لنا انه المكان اسمه دوا بارك. دوا بارك ما؟ دوا بارك. دوا بارك. براه طبعا خيال. كيف يا برا قد تحاكيته ولا ايش؟ اي دحين عيجيب حصانين، حصان ليث وحصان لي. تمام. طبعا عن طلع يمكن مكان 3 كيلومتر. ايش اسم الحصان يا براء؟ هذا اسمه تارتشن طبعا. اسم الحصان تارتشن. مالك زعلان؟ انظر الى هنا. وهذا الخيل حق البرجة. ايوه. الحصان هذا اسمه التن، الذهب يعني. اسم الحصان هذا التن يعني الذهب او ذهب. جالسين يجهزوا للبراء الخيل. Arada köyler böyle denizin içinde kalıyor, yerde. Batık şehir diyorlar buraya. Aşağıda evler var, böyle şeyler var. The next day. ويا صباح الخيرات ويا أهلا وسهلا. يوم جديد إن شاء الله ومن أنطاليا. والآن الساعة 9:30 صباحا والجو لطيف.
شباب الليث جالس يقطع لنا فرسك من الشجرة. ليث ايش جالس تسوي؟ أجمع رزق. تجني رزق. والله شوفوا سبحان الله يا جماعة ما أجمل الفرسكة من الشجرة راسا على طول سبحان الله. حافرك. A few moments later. يا شباب هذه المدينة اسمها باترا أنتيكان التركي. هي تعتبر من أقدم المدن في العالم، يعني كانت من قبل الميلاد. اندفنت المدن بالرمال، وفي عام 1988 خرجوها من تحت الرمال، والآن أصبحت مزار تاريخي يزورها الناس من جميع أنحاء العالم. وفي أسطورة يا شباب عند المسيحيين إن بابا نويل نشأ في هذا المكان. وبعد قرابة 500 متر من الباترا أنتيكان وصلنا للباترا بيتش أو الباترا فيلاج بالتركية. ومن جديد يا جماعة من مدينة كالكان في أنطاليا. شوفوا السحر يا جماعة، شوفوا الجمال الخلاب.